ما كاين حتى واحد في العالم قادر يقنعك تخرج من ال comfort zone. والديك وحبابك ما قدوش يديروها. وقف وفكر وتخيل راسك بعد 10 سنين، انسان بدون دخل قار، بلا تغذية صحيه، بلا معاش لبقية حياته. الدرسه هي الاخرى. فاش ناضت عليا ما لقيتش ليها حل وخصني نحيدها، ولا حيدتها غادي يبقى فمي خاوي وانا في عز شبابي. في اخر المطاف قلعت 600 درهم من لحمي غير باش نحل ازمة صغيرة واللي ما كتسوى حتى غرام قدام الازمات اللي ممكن تطيح فيهم في حياتك وانت ما عندك والو من غير الله، الله اللي ربط الرزق بالتوكل. قبل شهرين كنت انسان خامل باغيها سهلة وما راضيش بزاف ديال الخدامي بحال livreur. دابا انا كندير هادشي بكل فرح، حيت عارف بلي هذه مرحلة خاصني ندوز منها ولا بد، ومن بعد التعب الراحة باذن الله. حتى واحد ما غادي يموتيفيك. انت ديال غدا خاص يكون حسن بزاف من انت ديال دابا. هذه مسالة بقاء، مسالة حياة او موت.